الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والذي فضلنا على سائر الأمم والذي من علينا بالإسلام والإيمان والذي أمرنا بالبر بالوالدين والإحسان والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث إلى الخلق والجن بالكتاب المبين ليخرج الناس من الظلمات إلى النور وعلى آله وأصحابه الذين نشروا دين الإسلام بالفداء والقربان وما حكمه نشرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تكن لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم رضا ربي في رضا الوالد وسخط ربي في سخط الوالد. أدرك رئيس الحفلة والمحكمون الكرام وسادة الأدلة والزملاء الأعزة قد كنت بين أيديكم لإلقاء خطبة وجيزة حول موضوع بر الوالدين فالرجاء منكم جميعا أن تزروا أهاليكم لإلقاء وتعمل بالخير والله الموافق والمعين. أيها الإخوة الكرام إن أكرم الناس إلى اليوم وأشرفهم عليه أبوه وأمه وهما يحبان الولد حبا جما يؤثرانه على أنفسهما ولو كان فينجران أنفسهما في تربيته وتطويره وتكميله بكل ما يمكن لهما وليكون عالية في حق الوالد وهما للناس المنزلة الثانية. قال الله سبحانه وتعالى ولهما فضائل كثير ومكر كبير كما أن لهم حقوق كثيرة على الولد بما أن آيات الرحمن الكثير تدل عليها وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم عديدة تشير إليها. أيها الأخ الكريم إن الله تبارك وتعالى أكد فضائل الوالدين في القرآن الكريم غير مرة وكفى بها قدوة أنها ذكر شأنها على أثر ذكر الله عز وجل الغفور حيث قال وكذا ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تكن لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وأيضا تدعى الأحاديث الكثيرة في فضلها حيث فضل النبي صلى الله عليه وسلم خدمة الوالدين على الجهاد كما روي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد فقال أحي والدك؟ قال نعم. قال فيها فجاهد. وفي رواية عبد الله بن عمر وقال رجل يا رسول الله وقال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال جئت أبايعك على الهجرة وتركت أبوي يبكيان فقال ارجع فعليهما فأدركهما كما أبكيتما. وفي موضع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال يا رسول الله ما حق الوالدين على ولدهما؟ قال هما جنتك ونارك. وحين سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أي أعمال أحب لله قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال ثم بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال ثم الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن ولو رضاني حيث قال رضا ربي في رضا الوالد وسخط ربي في سخط الوالد. ومرجع عن ابي هريره رضي الله عنه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من احق الناس بحسن صحابتي؟ قال امك. قال ثم من؟ قال امك. قال ثم من؟ قال امك. الا من لا يبرهما ولا يكرههما. ايها الاعزاء ان النبي صلى الله عليه وسلم قد شدد الوعيد على من لا يبرهما ولا يكرمهما حيث قال عليه الصلاه والسلام رضينا عنه ثم رضينا عنه ثم رضينا عنه. وايضا ان النبي صلى الله عليه وسلم قد تعدد حقوق الوالدين من الاكبر الكبائر. ايها المستمعون الكرام قد حسس لنا من المباحث المذكوره من الايات القران والاحاديث النبويه وجوب تعليمهما واعطائهما ومراعاه حقوقهما وعدالة مسؤولياتهما وعدم حقوقهما والإجتناب عن المعاصي
في شأنهم عن الاجتناب ولديهم في الحياة الدنيا، فيجب علينا معاشر الحاضرين أن نهتم بهذا الأمر حق الاهتمام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله.